أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الإحسان هو غاية الإتقان، وهو أعلى درجات العبودية، وليس في البشر أحد ملأ الإحسان حياته وحركاته وسكناته كرسول الله صلى الله عليه وسلم. أحسن للجميع بلا استثناء تنفيذا لإرشاد الله، وأحسن كما أحسن الله إليك. فكل أبواب الإحسان قد جمعها وكملها وألهمها للأمة، فقال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء. أحسن في عبادته لربه، فكان يعبده كأنه يراه حبا ويقينا، وهو الذي قال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. تقول عائشة رضي الله عنها وأرضاها: إن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في الليل 4 ركعات، فلا تسأل عن حسنهن وطولهن. كانت كلماته صلى الله عليه وسلم أحسن الكلمات، وعباراته أحسن العبارات، طاعة لقول الله: وقولوا للناس حسنا. وحث أمته على ذلك فقال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. وحث أمته بالإحسان ولو بالدعاء، فقال: من صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له حتى تروا أنكم قد كافأتموه. ومن صور إحسانه صلى الله عليه وسلم إحسانه للأنصار لما خطب فيهم يوم حنين، فقال: يا معشر الأنصار، ألم أجدكم ضلالا فهداكم الله بي، وكنتم متفرقين فألفكم الله بي، وعالة فأغناكم الله بي. ألا ترضون أن يذهب الناس بالشاة والبعير وتذهبون بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى رحالكم؟ لولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار، لو سلك الناس واديا وشعبا لسلكت وادي الأنصار وشعبها. ومن صور إحسانه صلى الله عليه وسلم إحسانه للوالدين، وقد قال الله: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وسأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم يريد الجهاد، فقال له عليه الصلاة والسلام: هل من والديك أحد حي؟ قال: نعم، بل كلاهما. قال: أفتبتغي الأجر من الله؟ قال: نعم. قال: فارجع إلى والديك فأحسن صحبتهما. ومن إحسانه صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا أردت أن يلين قلبك فأطعم المسكين وامسح رأس اليتيم. ومن صور إحسانه صلوات ربي وسلامه عليه إحسانه للجار، فقد قال لأبي ذر رضي الله عنه: يا أبا ذر، إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. ومن صور إحسانه صلوات ربي وسلامه عليه إحسانه لكبار السن، فقال: إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة. ومن صور إحسانه صلى الله عليه وسلم إحسانه للطير والحيوان، فقال: في كل كبد رطبة أجر. وقال عليه الصلاة والسلام: ما من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه طير أو إنسان أو بهيمة إلا كان له به صدقة. وقال عليه الصلاة والسلام: إذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. فنشهد الله أنه أحسن للجميع بلا استثناء. أحسن إلينا بأن علمنا من الجهالة، وهدانا الله بإذنه من الضلالة. أحسن إلينا بأن أخرجنا الله بسببه من الظلمات إلى النور. أحسن إلى عقولنا بالعلم، وإلى أرواحنا بالعبادة، وإلى أجسادنا بالنظافة والنزاهة، فجزاه الله خير ما جزى نبيا عن أمته. أحسن إلى الناس تستعبد قلوبهم، فطالما استعبد الإنسان إحسانه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أنت الرسول الأحمد، أنت النبي
محمد أنت الأمين على الورى ذكر يطيب ويخلد ذكر يطيب ويخلد